صباح الخير عليكم. اليوم 24 في الشهر 5 2024. فقت بكري، تشهيت المسمن على يدي يكونوا باقين سخان، ندير ليهم العسل والفرماج والزويته بلديه، شحال كيحمقوني. ايوا حدا جيت مع الصباح قلت رانا نطيب مسمنات ونعمل ليهم نفطر مزيان. ايوا باش نمشي نضرب التماره، انا الا ما عمرتش المعدة ديالي ما نقدرش نتحرك بحال شي طوموبيل.